السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح ندير لكم فطور خفيف ظريف ما شاء الله. عندي الكبدة مع الكازا تاع الدجاج، وعندي نص صدر تاع دجاج. هذه دروك نحمرها بدون زيت، دروك نحمرها بدون زيت. ندير شي ملح، نص حبه تاع بصله، وراق تاع الرند، وهذا الدجاج نرحيه ومن بعد نرجع لكم. حيت الثوم، القزبر، راح نقطع مكعبات ونرحيهم. الصدر تاع الدجاج ماشي بزاف، غير شوي. هذا الاكلة اختياري، راني ندير فيها، ان شاء الله تعجبكم. نرحو كلشي مع بعض، يجينا الدجاج يجينا بنين. ديروا نص مغرف تاع قزبر، ديروا سكنجبير، مكثروش، نديرو غير شوي شوي كمون، فلفل عكري، نديرو الكركم، نص مغرف كركم، ندير راس الحانوت مرحي، حانوت مرحي، ونديرو الفلفل الاسود، وندير الملح تاع زيت، نديرو رشه تاع ملح ونرحيه. وهذه فلفله اللي قليتها باه نديرها مع la sauce، والكانزا حمرتها بدون ماء وراني رحيت. وهذه الكبده ثاني حمرتها، راح نقطع فيها مكعبات صغار باه نحشي بهم الدجاج. نص مغرف تاع كركم وفلفل اسود، قزبر مرحي، درت زوج مغارف تاع زيت. تحبوا ديروا معها البصله ديروا معها البصله، انا ما درتش البصله. الكبده مع الكانزا la sauce راني نقلي فيه البصله، نقلي البصله مع الفلفله. قليت البصله ومن بعد درت معاها الكبده راني قاليتها. ونعمر مليح هذيك الكانزا والكبده اللي الكانزا اللي نحيتها.